ان شاء الله. قومي يا اختي. رجعوا رجعوا. مرحبا عليك. اهلين عيني مور. اسف. معلش معلش قول الحوار. لك وطي صوتك هلا بتسمعك. تسمع مفارقة عندي، تسمع مفارقة عندي. اسف لحظة بس. تليفون واحد، شو ما بتعتازي مثل التيس الطاير بجيب لك اللي بدك اياه. لك روحوا روحوا الله يجبر خاطر. قصينا الشيء. مزبط. وابني الثاني مرقدني وراه ومعذبني معه. صار له. لا ما في مشكلة. لك روحوا الله يجبر خاطركم. الله يحييك يا رب. ماشي توصينا شيء عن هارون. ما اشتغلت. ايه طولي بالك يا قلبي. وهلا شو ناوية تعملي؟ شو ناوي اعمل؟ مالي رح بدنا نطلع الصفير هذا. شي شباك. شو بدي لك؟ جبت لك هويتك وهيك قريت اسمك الحقيقي، خليت واحد يقرا لي اياه بصراحة مشان ما كذب. يعني عرفت انه اسمك الحقيقي فهمية لبلوبة. ما شاء الله على الاسم، عن جد ما شاء الله على الاسم، يعني اسم مسخرة. السلام عليكم. شلونك شو اخبارك؟ يعني جبت لك هويتك وعرفت اسمك الحقيقي، خليت واحد يقرا لي اياه، عرفت انه اسمك الحقيقي فهمية لبلوبة. ما شاء الله على الاسم، عن جد اسم حلو، بس يعني هويتك وعرفت انه اسمك الحقيقي فهمية لبلوبة، خليت واحد يقرا لي اياه، يعني بس ما شاء الله على الاسم مسخرة. ويعني هيك بدون ما اقدر قريت اسمك الحقيقي او خليت واحد يقرا لي اياه بصراحة، وعرفت انه اسمك الحقيقي فهمية لبلوبة. يعني ما شاء الله على الاسم، عن جد اسم حلو كثير. 4 3 2. هارون بعد من وشي. ما بعد. امشي. الله. مدام رح اقول لك بصراحة، جوزك عدمه شرير، مستأجر شو مستأجر؟ هيك طلعت شو؟ ايه يلا. 2. مرحبا يا قبطان. لا لا. ماك مرقوش. لا موقفينك انت ضيافي عنا، وعبكره بيرحلوك على الشام، وهونيك بتعرف شو بصير. تشرب متة. شكرا على الموبايل يا حبيبي. مين هالشباب؟ سيدي ما بعرف، بس يمكن ها يمكن جوزها مفكر انه هي السبب بموتة مرته، بنته قصدي سيدي. لا لا خلينا ما عم صدق. نزلت بحصة. نزل حجر استاذ، مو بحصة. ليك ليك البحصة اللي نزلت. نعيما حبيبي. الله ينعم عليكي. شو وفاء؟ ليش ما ضبيتي اغراض قبل ما صار؟ حبيبي وانت ليه بدك يعني يرجع لي اياهم؟ خلص خلص ضبيهم، خلينا نرجع لي اياهم، ما بصير هيك. حبيبي عنده جد. يلا okay صار. نعم. بده لتر. رح تجيب الهوية ولا لا؟ لا لا ما حلو، ما يا اخي طولنا كثير، طولنا. طول هذا يا الله، شو صار معه؟ ثواني. هارون احكي. يعني ما 5. يلا يلا 5. يلا دقيقة، يلا. 3. في شيء من اللي ببالك؟ لك احكي هارون. واضحة. انا شو هي اللي واضحة؟ على اساس نسهر سوا اليوم؟ ما راح اتاخر، الساعة 1 بس وبرجع. يعني شفتي اتصلوا فيي هلا الموظفين. ما برجع ما برجع ما برجع. خلص بلا الجملة اتصلت فيني. خمسة. عشان ال timing لأنه ما عندنا time. يلا okay. خمسة. حاولي هون تعملي. لا يا حبيبي ما فيني شيء. stop. يهمك، وأنا في لك عندي خبر بياخذ العقل، راح يفرحك كثير. والله شو هو؟ لك شو بك شو؟